هلا هي en général l'être humain n'est jamais satisfait يعني نحن ولا مرة بنكون مقتنعين بالاشياء اللي عم نعملها. اذا تزوجنا باغ اكزومبل بنصير بنقول يا ريت بعدني عزابي، واذا ما كنت مجوز بقول يا ريت كنت مجوز. Donc on ne sait pas ce qu'on veut. Donc الواحد اللي يكون marié il se dit je voudrais bien être célibataire, ou quand même celui qui est célibataire il se dirait je voudrais bien être marié. Donc بدنا نخبركم بس شوي عن 20 raisons. هولي لي ريزون هولي هي أسباب مقنعة يعني تخلي الواحد يمكن ينقي ما بيتجوز بدل ما يتجوز. La première chose. This is the Sisyphe Show. Et bien la première chose c'est que on a de compte à rendre à personne. إذا كنا لحالنا إذا كنت عزابي بخصوص الشباب عم بحكي، أنا بتصير تظهر بتروح بتجي بتروح فاكونس وين ما بدك، مصرياتك لإلك بتعمل اللي بدك إياه بلا ما يسألوك وين أنت، وين رحت، شو عملت، مع مين رحت، مين هاي البنت إكسترا. كمان في يكون عندك beaucoup de friends على الفيسبوك دي في أكتر شي صبايا، بلا ما تكون في وحدة عم بتنقى عليك وتقلك أنه مين هيدي البنت وكيف عرفتها وليش عندك رقمها وليش عندك أنه تصورت معها إكسترا. Donc ça c'est une très très bonne raison pour ne pas se marier. This is the Sisyphe Show. السبب الثاني يلي بيخليك كمان يا مسيو ما بتتجوز وبتوصل على 40 وبعدك عزابي مثل بعض الشباب اللي بعرفهم، بعدين أكيد بدي وجه لهم تحية. Bien sûr c'est la place dans le lit. بتعرفوا كيف يعني تنام بالتخت لحالك وتنام مع شخص ثاني، هديك c'est deux choses différentes. لأنه لما يكون في شخص حدك بالتخت بصير بيزعجك بالليل، يمكن الغطاء بيصير لك الغطاء يمكن، او باغ اكزومبل بيصير هو بيحلم وهيك فبيزعجك، يمكن بيصير بيعمل حركات، فيمكن في كتير عالم بيوقعوا من التخت. يعني كمان في عالم بتشخر يعني بيصير هذا الشخص بيشخر صوت كتير بزعج، فانت بتكون انه خلص يعني بعد شوي بدك تموت، يعني بدك تطب بدك توقع بدك تنام، بس هذا الشخص انه بليز خليني نام هو بعده عم بيشخر. في كمان اشخاص بيحكوا بالليل لما بيكون نايم بيكون بيحكي. كمان في عالم بيناموا دياغونال، يعني ما بيناموا دغري كم ساعة ديريكت ou straight, يعني بيناموا diagonal، donc بياخذ لك كل المحل. Donc tout ça, la place dans le lit c'est quelque chose de très important. Le lit c'est très important لأنه في أمرار عالم بيوعوا الصبح ما بيحبوا يحكوا حدا، يعني بيحب بضلوا بالتخت بيطلع بالبلافون مثل انا باغ اكزومبل، انه بحب اوعى بصير بتطلع بالسقف هيك كوم سا ما بعرف جو ريفليشي با بو امبورت، بس انه ما بحب كمان بقعد بالتخت وباكل باغ اكزومبل. لما تكون en couple tu peux pas manger dans le lit لأن tout simplement يمكن ريحة الأكل رح تزعج الشخص الثاني، أو يمكن رح يصير في des miettes sur le lit، donc tu pourras pas être à l'aise. Donc la deuxième bonne raison pour rester célibataire, la première c'était sortir et revenir sans avoir de compte à rendre à personne. La deuxième est la place dans le lit. This is the Sisyphe Show. في سبب كمان انه بتضلك عزابي وبتضلك لحالك، هي ne pas avoir une belle famille. تعرفوا كيف واحد ديجا اهله امرار ما بيطيقون، يعني اونتر بارونتيز انه تعرف كيف انه امك بتصير تقول لك يلا نضم اغراضك ما بعرف شو، وبيك بيصير بيصرخ انه يلا ما بعرف شو انه ظهر الزباله وما بعرف شو هيك. Donc ça c'est quelque chose de très embêtant. Alors là quand tu as une belle famille et que tu es obligé de les voir le week-end ou ما بتعرف تظهر معهم، tu es obligé de faire le beau le gentil etc. فبتصير انت انا مش طايق شيء ومش طايق هالعائله هيدي، le problème c'est que quand on est marié on est obligé de supporter la famille. This is the Sisyphe Show. Dernière bonne raison avant que je ne prenne un break pour faire passer une chanson, regarder le film qu'on veut et écouter la musique qu'on veut à fond. لما تكون عزابي فيك تفوت على اوضتك par exemple وتحط musique à fond، بتحط musique اللي بدك اياها، انه de la trance music, du R&B، فيك تسمع كمان de pourquoi pas des variétés arabes, de l'oriental، حيالله شيء. اهم شيء انه بتسمعه بتصير تسمع الموسيقى هيدي ورايق وما حدا بيقول لك انه وطي الصوت وبليز شو هالنوع الموسيقى وما بعرف شو، انه ما حدا رح يجي و il va te dire il va te casser ton ambiance. Donc quand tu es célibataire tu fais ce que tu veux question musique. كمان فيك تنقي
الفيلم الموفي اللي بدك تحضره كمان. فيك تحضر انت يمكن بتحب لي فيلم داكسيون، يمكن بتحب لي فيلم دورور كمان، بتحب لي رومانتيك، لي فيلم رومانتيك، كوميدي رومانتيك اكسترا. دونك فيك تحضر اللي بدك اياه، ما حدا رح يجي وبيقول لك باغ اكزومبل يشلحك تيليكوموند وبيقول لك انه بليز هلا صار وقت المسلسل التركي فزحلي. This is the Sisyphus Show.